Hello student, how are you? Today we have a presentation about the operative sentence. This sentence about present simple tense. مرحبا أعزائي الطلبة، كيف حالكم؟ أنا سعيد باللقاء معكم في الفصل الثاني من هذا العام. محاضرتنا لهذا اليوم هي صياغة الجملة في اللغة الإنجليزية حسب الضرورة وحسب الحالة. وهنا نتحدث عن ال present simple، يعني لا نتحدث عن ال past simple ولا عن future tense. هنا نتحدث عن ال present simple، المضارع البسيط. وفي اللغة الإنجليزية there are three types of the imperative sentences، يعني هنالك ثلاثة أنواع للجمل الضرورية والجمل الحالات، التعبير وصياغة الجملة حسب الضرورة وحسب الحالة التي يعبر عنها المتكلم. وهذه الحالات الثلاثة هي ال positive sentence والnegative sentence والquestion sentence. أمثلة عن هذه، كيف يعني positive sentence يعني جملة مثبتة، وهي for example she is a doctor، يعني هي طبيبة. she is a doctor يعني هي طبيبة، هذه positive. نلاحظ أنه الجملة خالية من أي إضافات من not أو غيرها. والجملة الثانية اللي هي negative she isn't a doctor. she isn't a doctor. لاحظوا هنا ضفنا الكلمة not يعني وهي أداة النفي في الجملة الإنجليزية، فأصبحت الجملة negative يعني منفية. there are something is false. فلذلك يعني هنالك خطأ، يعني فننفي، يعني احنا عندما نستخدم النيجاتيف يعني هناك خطأ وننفي. she isn't a doctor. الجملة الثالثة الكويستشن is she a doctor. لاحظوا نفس الجملة، مجرد انه يعني نقلنا الverb to be الى بداية الجملة فأصبحت الجملة استفهامية question sentence. نتعمق بهذا الموضوع، تعالوا نفسر كل واحدة على حدة. What is the positive sentence؟ يعني ما هي الجملة المثبتة؟ Positive sentence that mean we get a positive sentence to talk about good part. يعني نحن نتحدث ونستخدم اللغة يعني positive sentence يعني الجملة المثبتة للتعبير عن شيء إيجابي أو التعبير عن شيء موجود فعلا. For example, number one, Ali goes to school. يعني لاحظ نحن هنا نعبر عن ذهاب علي إلى المدرسة. وفي الجملة الثانية she is a doctor يعني هي طبيبة. والجملة الثالثة the children play football يعني الأطفال يلعبون كرة القدم. والجملة الرابعة I'm a teacher يعني أنا مدرس. وفي الجملة الخامسة they are students طلبة، هم طلبة. تلاحظون أعزائي الطلبة في هذه الجمل أنه الفعل يعني لا يوجد كلمة not بعد الفعل. لا يوجد كلمة not بعد الفعل، يعني الفعل بطبيعته present simple على أما يكون main verb أو verb to be، تلاحظون على طبيعته من دون أي تغيير. فهذه هي positive sentence. positive sentence معناته أن الverb يعني صياغته تكون من خلال الverb يعني in present simple من دون أي إضافات. أما negative sentence يعني الجملة المنفية negative sentence. What is the negative sentence? Negative sentence that mean we create negative sentence by adding the word not after the verb. يعني we add the word not after the verb، يعني نضيف كلمة not بعد الverb تصبح الجملة negative sentence. Also, the negative sentence is a sentence that states that something is false. يعني لما نستخدم الجملة المنفية يعني هنالك شيء خطأ، نريد أن نعبر عن شيء منفي ننفيه، يعني هناك شيء ليس صحيح. For example، يعني نذهب إلى الأمثلة. For example, Ali doesn't or does not go to school. Ali does not go to school. أعزائي الطلبة، هنا أنا أستخدم يعني في التعبير أستخدم اللونج فورم، يعني لا الشورت فورم ولدينا لونج فورم، يعني لدينا الصياغة الطويلة ولدينا الصياغة القصيرة. هنا أنا نستخدم معكم اللونج فورم للسهولة، وإلا الشورت فورم أكثر عملية بالكلام، يعني في المحادثة باللغة الإنجليزية غالبا يستخدمون short form. فالجملة الأولى Ali does not go to school، عندما ننطقها بالshort form نقول Ali doesn't go to school. She isn't a doctor. The children don't play football. I'm not a teacher. They aren't a student. لاحظون في هذه الجمل أعزائي الطلبة أضفنا الكلمة not بعد الفعل.
أما بعد الverb to be يعني كلمة not بعد الverb أصبحت الجملة negative. أما question sentence. Question is something that you ask. يعني أنت تسأل عن بعض الشيء. For example, does Ali go to school? Is she a doctor? Did the children play football? Are they students? تلاحظون أعزائي الطلبة مجرد أخذنا الفعل verb to be أو استخدمنا الفعل المساعد اللي هو does أو did أو do، يعني هذه الأفعال المساعدة أيضا نستخدمها لصياغة السؤال، نضعها في بداية الكلام. يعني إذا كان في الجملة main verb مثل go نأتي في بداية الكلام do أو does أو did حسب صيغة التعبير وحسب السبجكت. وإذا كان verb to be is والare مباشرة نضعها في بداية الجملة، تتحول الجملة إلى question. فلتلاحظون هذه مثل الجملة الثانية كانت في الأصل positive sentence she is a doctor. مجرد جبنا الإز في بداية الكلام أصبحت is she a doctor، فأصبحت الجملة استفهامية. والجملة الأخيرة أيضا كانت في positive sentence كانت they are students. لما أردنا أن نحولها إلى question sentence أخذنا الverb to be وضعناه في بداية الكلام فأصبح are they students. وإذا كان في الجملة ليس موجود فيها verb to be يعني فقط موجود فيها main verb، أما أن نأتي بدوز أو نأتي بديد أو نأتي بدو أو بفعل مساعد آخر يعني، ولكن أكثر الأفعال المستخدمة هي الدوز والديد والدو، يعني هذه حسب السبجكت نستخدمها. هنالك ملاحظات أعزائي الطلبة. الملاحظة الأولى when you have a sentence with verb to be put the verb to be in the beginning of question sentence. يعني لما تكون عندك جملة فيها فعل مساعد verb to be عند تحويلها إلى negative sentence تضع النوت بعد الverb to be مباشرة، وإذا تتحول إلى question sentence مجرد تأخذ الverb to be إلى بداية الكلام إلى بداية الجملة وتبقى باقي الجملة على حالها، تتحول الجملة إلى جملة استفهامية مثل she is a doctor. ملاحظة الثانية not to when you have a sentence with main verb put do or did in the beginning of question sentence with I, you, we, they. For example, the children play football. The children is plural يعني جمع وعوض عنهم they، لذلك نستخدم معهم do أو did. فلما نصيغ السؤال بصيغة الماضي نقول did the children play football. وهنا أيضا لا بد أن ننبه إذا كنت تريد أن تسأل بصيغة question word يعني تريد أن تصيغ السؤال ب question word for example الوات والوير والوين والهاو ماني والهاو much، فلا تغير بالجملة شيء، فقط تأتي بالquestion word تضعها قبل الفعل المساعد يعني في بداية الجملة نهائيا في بداية الجملة، فتصبح الجملة when did the children play football. ملاحظة الثالثة when you have sentence with main verb put does in the beginning of question sentence with he, she, it. يعني إذا كان عندك يعني الفاعل كان أو غير العاقل ونريد أن نضع فعل مساعد يعني نبدأ به السؤال مع الماين verb نضع الدوز، يعني ليس do ولا did، نختار دوز فتكون Ali goes to school. عندما نريد أن نحولها إلى question sentence نقول does Ali go to school. إذا أردت تستخدم question word يعني كلمة أداة سؤال فقط تضع هذه أداة السؤال قبل الدوز وتصبح الجملة صحيحة كما مثال أمامكم when does Ali go to school يعني متى ذهب علي إلى المدرسة. أعزائي الطلبة ولتبسيط هذا الموضوع صممت لكم هذا الجدول البوزيتيف والنيجاتيف والكويستشن. تلاحظون الجملة الأولى Ali goes to school بالبوزيتيف والنيجاتيف هنا goes لا يمكن أن ننفيها مباشرة، لذلك نأتي بالفعل المساعد does ونضيف له not فنقول Ali doesn't go to school. يعني لا يجوز أن نقول Ali not go to school، يعني لا يجوز أن نضيف كلمة not إلى الفعل يعني الماين verb، لابد فعل مساعد. لذلك Ali goes to school جبنا does باعتبار أنه Ali غائب مفرد غائب فنقول Ali doesn't go to school. في question فقط نضع الفعل المساعد does قبل علي فتصبح does Ali go to school. الجملة الثانية المثال الثاني it is
a cat. It is a cat يعني هي قطة. إذا أريد أن أنفيها فقط أضيف نوت بعد الفعل المساعد is، فنقول it isn't a cat. في الكويستشن فقط نقرب، يعني نأخذ الverb to be نضعه في بداية الجملة فتصبح جملة استفهامية، نقول it is a cat. وهكذا أعزائي الطلبة في بقية الجمل كاملة. لا تنسوا أعزائي الطلبة there are three types of the imperative sentence. يعني في الجملة الإنجليزية في اللغة الإنجليزية هنالك ثلاثة يعني جمل تعبر للضرورات وحسب الحالات اللي هي positive والنيجاتيف والquestion. أعزائي الطلبة إن شاء الله في المحاضرة المقبلة سنتناول question word وكيف نصيغ الجملة الاستفهامية بشكل واضح لكي تتمرسوا على ذلك أفضل. هذا ما وفقنا الله له في محاضرة هذا اليوم. Thank you my student. I hope see you again. Thank you. Bye bye.